السلام عليكم البنات، مساء الخير خياتي، واش رايكم؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا في نهار جديد ووصفه جديده باذن الله. اليوم حبيت نشارك معكم طريقتي في صنع الكروكي. هنا عندي هاد الوصفه خياتي بزاف ناجحه. هاد الوصفه تاع الكروكي كي تخدموها تقعد لكم طريه. الكروكي تيكون بزاف بنين وطري. هاد الوصفه يا البنات تعلمتها عندي واحد اكثر من 12 سنه قبل ما نتزوج. تعلمتها وقعدت معتمده عليها توجور نخدم غير نفس الطريقه. سيت ديجا وصفات تاع كروكي واحد اخرين من بعد كي طيبوهم يبس هذاك الكروكي وما يجيش بنين كيما انا عارفين. مام الكروكي تاع برا شفتو كيفاش يجي يابس. مي هاد العجينه باذن الله الا جربتوها اكيد راح تنجحوا فيها ويجيكم كروكي ولا اروع. انا هاد العجينه هذه نخدم بها كروكي عادي بالشكل التقليدي، واحيانا نغير برك في الشكل ديالو كيما راح ندير اليوم معاكم. نبداو بسم الله. واش عندي هنا 4 حبات بيض، وعندي كاس معمر مليح سكر غلاس، ونفس الكاس نعمرو زيت، وعندي زوج خماره، عندي مغرفه كبيره لافاني، ولا تحبوا لافاني ليكستري هذاك ليكيد هذاك تاني عنده ريحه شابه. عندي لي بيبيت دو شوكولا، وهنا عندي الفرينه راهي مغربله. نبداو بسم الله الطريقه. نحط البيض هنا. من الاحسن البيض تاعكم خيروا حبات بيض شويه كبار، باسكو البيض لا يتباع دوكا كامل صغيور. فوالا نحط معاه السكر، نحط مغرفه تاع لافاني، ونزيد طرصه تاع الملح. كيما تعرفوا الحلويات كامل نديرو لهم طرصه تاع الملح. فوالا انا دوك من الاول نخلط غير بالفويه هكا باش هاد السكر ما يطيرش عليا، باش دوك نخلطو بالبغا. فوالا هكذا برك ما يحتاجش تغربلو السكر ولا، باسكو دوك انا حنخدمو بالبغا مكسور. على بالي بلي دوك تستغربوا، مي بصح يعطيكم نتيجه هايله هاد كي تخدموه بالبغا. دوك انا واش ندير؟ نعمر كاس تاع الزيت ونبدا نزيد الزيت غير بشويه ونخلط. شغل راكم تخدموا في المايونيز كيف بنفس الطريقه. فوالا كاس تاع الزيت يكون معمر مليح. بسم الله. دوك انا نخلط هاد السكر والبيض مليح حتى يتحل هذاك السكر في البيض، ومن بعد نبدا نفرغ الزيت تاعي غير بشويه هكذا شويه، ونخلط حتى نكمل الكميه تاع الزيت تاعي. دوك انا نخدم هاد المرحله ونرجع معاكم. فوالا انا كملت الكميه تاع الزيت تاعي كامل، نخلطهم مليح. فوالا هنا هاد المرحله تحبوا تخدموا بالفويه تقدروا، مي بصح راح تعياو شويه بيسك الزيت تقعدوا تفرغوا غير بشويه ولازم تخلطوا مليح. فوالا دوك انا نبدا نضيف الفرينه بشويه بشويه. هنا الفرينه راني مغربلتها، والفرينه كل واحد شحال يقدر يدير الفرينه بيسك على حسب البيض. كل واحد على حسب البيض ديالو الا كبير ولا صغير. يعني ما نقدرش نكيل لكم الفرينه سوا مام على حسب الماركه تاع الفرينه اللي تشروها الا تشرب ولا لا. فوالا نجمع العجينه تاعي ونخليها طريه، ما تيبسوش العجينه. هنا توجور في الحلويات ديالكم كيما حلوه الطابع ولا الكروكي ما تنشفوش العجينه وما تسيوش تعجنوها بزاف. هكذا برك ليموها غير بصبعتيكم باش من بعد يجي طري ويتفتت وحده. فوالا هكذا نبدا انا نزيد غير بشويه
وهنا في هذه المرحله نزيد لي بيبيت دو شوكولا. هنا لي بيبيت اختياري، اللي يحب يديرهم بيان سور يدير، واللي ما يحبش يديرهم يخليه هكذاك وحده فاني. انا نحب نشبح شويه على جال الدراري الصغار باش ياكلوا. فوالا دوكا انا نكمل لاين العجينه ديالي ونرجع معكم. فوالا البنات، هذيك العجينه تاعي بعد ما لاينتها شوفوا كيفاش راهي طريه، يعني خديتها طريه. هنايا ما تيبسوش العجينه ديالكم. فوالا دوك هنا نبدا نخدم فيها هكذا. دوك كي تزيدوا لها الفرينه ما تخافوش، من بصح من بعد كي تيبسوها وتديروا تخدموا بالفرينه راح تزيد تيبس لكم وما يجيكمش مليح. فوالا دوك هنايا انا ندير حربوش برك غير هكذا بهذا الشكل، ونحطوه في البلاطو فيه بابي فيل بابي كريسون. هذا مكان طريقه سهله. هنايا تحبوا ديروا الطريقه التقليديه، قبل ما تجمعوا العجينه تاعكم مليح بالفرينه نحوا شويه ديروا لها كاكاو وحطوه في وسط هذا الحربوش كيما ديروا المقروط زعما هكذا. فوالا انا نحطهم هنايا ونسقمهم غير هكذا، نبلاطيها شويه. هنا نتوما كيما تحبوا الحجم تاع الكروكي تاعكم. انا نحب غير حبيبات صغار متحوفين، ما نحبش حبه كبيره كيما حكيت لي تباع برا، نحبهم غير صغيرين يجوا متحوفين. فوالا بهذا الشكل. لازم وحده كي تكون تخدم في الكاطو يكون عندها الخاطر باش يجيها الكاطو تاعها شباب، تعطيله وقته وتخدم غير بعقلها. فوالا نزيدو الاخرين. فوالا ما فيه التعب، ما فيهش يعني تحلو بالحلال والطابع عيتو، غير هكذايا برك وانتوما وجدتو كاطو القهوه يجي هايل. فوالا دوك انا نكمل نخدمهم هكذايا ونوليو كيف من بعد. راني وليت معكم خياتي. فوالا الكروكي تاعي بعد ما شكلتهم هاوليك كيفاش درتهم. هنايا وحده برك راح ندير لها، هنا عندي الصفر تاع البيضه مع شويه حليب وشويه لافاني باش تروح الريحه تاع البيض. هنا وحده برك راح ندير لها من الفوق، والباقي من بعد نوريلكم كيفاش نزينهم كي يطيبوا. فوالا وحده باش نخليها هكذا فاني، والباقي من بعد كي يخرجوا ان شاء الله ندير لهم الشوكولا من الفوق. فوالا هكذا نجيب فرشيطه نديرو هكذايا بالفرشيطه باش يجينا الشكل الشباب من الفوق هكذا. دوك انا نحطو يطيب على 180 درجه، ما نحطوهش كامل لتحت، يطيب لي من تحت دوك يخمر يتنفخ يدوب الحجم ديالو. من بعد نطلعو الفوق يتحمر شويه من الفوق كي يوجد ان شاء الله نوريلكم كيفاش. سلام البنات، سلام البنات، راني رجعت معكم بعد ما طاب الكروكي تاعي. هذا وين جبدته من الكوشه راهو سخون. هاوليك تاع البيض كيفاش حمرته. انا الكاطو تاعي نحبو محمر مليح، لو كان ما يكونش محمر ما نقدرش ناكلو. الوغ هنايا دوك هاد الزوج ندير لهم ان شاء الله الشوكولا. هنايا الشيكولا وريتكم ديجا كيفاش طريقتي كيفاش ندوبها وما تلصقليش. فوالا هاي ليك ما تلصقش وتجي تبري. دونك قلت لكم هنايا نخليهم يبردوا باش ندير لهم الفوق شوكولا، وهذه سي بون عادي دوك نقسمها وتكون واجده ان شاء الله. كي يبردوا ندير لهم الشيكولا نوريلكم كيفاش جا من الداخل. انا رجعت معكم خياتي. فوالا الكروكي تاعي راه واجد بعد ما خليته برد ودرت له الشوكولا من الفوق. راني قسمتهم هاوليك كيفاش جا الشكل تاعو بزاف شباب. يعني نبدلو شويه على الكروكي العادي المافين نديروه توجور نديرو هكذاك وحدو فاني ولا فاغسي بشوكولا لداخل في الوسط عجينه تاع الشوكولا. بدلنا شويه برك الشكل. هاد الوصفه يا خياتي جربوها والله غتجي بزاف بنينه. تبعوا برك الطريقه اللي وريتها لكم وان شاء الله يجيكم هايل. نوريلكم هذه فوالا كيفاش طيبته من تحت. انا قلت لكم الكاطو تاعي نحبو شويه محمر. هاوليك كيفاش الله يبارك يتقسم وحده. شوفوا كيفاش طري، شوفوا يا خياتي هاوليك والله غتجا ما شاء الله.
يشهي وبنين تانيك مع قهوه تاع حليب. يعني تخدموا تعمروه هكذايا بوغ طونجي تتهنى واحد اليومين 3 ايام. ما فيش بزاف المقادير كما شفتوا معايا، اقتصادي ويجيكم والله غير ولا اروع، بزاف بنين. الى عجبتكم الوصفه تاع اليوم خياتي شجعوني وديروا لي جيم، خلوا لي كومونتير. واللي شافت القناه تاعي نتمنى منها تشترك في القناه تشجعني. يعطيكم الصحه خياتي، الى وصفه قادمه ان شاء الله، الى اللقاء.